السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جمهوري الحبيب، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. مساء الفل عليكم، مساء كل حاجة حلوة، مساء الهنا والسرور والسعادة. والله انا حبيت امسي عليكم واصور لكم العصفور المجنون بتاعنا. ما شاء الله عليه، يعني جنان العصافير. العصافير اتجننت، مش البني ادمين بس اللي بتتجنن، ده العصافير كمان بتتجنن. يعني العصافير كمان بتتجنن. فانا حبيت اصور لكم جنان العصافير. شايفين العصفور حسان اهو ماسك الجرجيره، يعني ما شاء الله عمال يلعب معاها لعب السنين. هو شد انتباهي في القفص، على فكره اول مره يعمل كده. هو شد انتباهي في القفص فقلت اصوره لكم، قلت اصوره لكم وامسي عليكم بالمره. مساء الفل عليكم ومساء كل حاجه حلوه. يا رب النهارده يكون يوم سعيد عليكم وتحققوا كل اللي بتتمنوه، اللهم امين يا رب العالمين. اترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل شيء جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.